مرحبا شباب، اعرف صار لي فترة طويلة مقطوع عنكم، بس شنو اللي اسوي؟ الانترنت جدا ضعيف، انا اسف. حبيت اشكركم على الدعم الحلو اللي دا يجيني، يعني 115 شخص دا يتابعني، شكرا جزيلا لكم. لذلك حبيت اشكركم انا بطريقتي، وباكر انا طالع رحلة مشي من مكان الى مكان معين. طبعا هذا المكان ما بي لا GPS ولا بي اي شيء يخليني اعرف اصلا اني وين. واليوم رحت سألت عن المكان، قالوا هم بدببة ونسور، فتخيلوا. فبما انه اني غيرت اسم الانستغرام مالتي، هذا الاسم بمعنى انه اني عين الذئب، فراح اكون اني الذئب بهاي الرحلة ان شاء الله. واللي اريده من عندكم انكم بس تدعوا لي بالنجاة. شكرا جزيلا على المشاهدة، سوي لي subscribe وانشر القناة حتى نسوي شيء اعلى واقوى. ف دعوا لي بالنجاة و bye bye. طبعا هاي الرحلة انا ما بارادتي اكيد طبعا، يعني فاي شيء يصير انا اللي مسؤول عن نفسي. طبعا شباب، قناتي يحتاج لها دعم صراحة، دعم جدا، يعني دعم قوي. واذا كان دعم مادي راح يكون افضل اكيد طبعا، لان هي الشيء الوحيد اللي يوقفني هي الفلوس صراحة. والقناة اصلا ما تجيب ولا سنت يعني حاليا، لان ما عندي لا مشتركين ولا هاي، الا صير 1000 مشترك يلا اقدر اسجل قناتي باليوتيوب. فتخيلوا انتم 4000 ساعة، يعني لازم هواي تتفاعلون على الفيديوهات وتجيبوا لي همين subscriber اذا تقدرون صراحة، يعني اصدقائكم معارفكم، يعني ما اعرف كيفكم انتم، يعني اللي تعرفوا يحب هاي الحياة ممكن يشارك، واللي ما يحب ممكن يطلع يجرب. طبعا الرحلة برعاية هيربالايف، بس هيربالايف كل شيء ما دافعت لي، بس لان انا اشتغل هناك وموادهم زينة، انا لين حبيت المواد من عندي، يعني راح اشرب المواد مالتهم، راح اجربها، ما راح اعتمد على اكل، حاعتمد على هيربالايف، راح اخذ المواد كلهم وياي اللي احتاجها. فاتمنى يا ربي احصل هذا الدعم صراحة، لان جدا محتاجه، واللي يقدر يدعم ماديا هم بعد يكون افضل. يعني هو كل الحالات كل ما تجيني فلوس سواء من اليوتيوب او من المشاهدين، انا راح اطور من الفيديوهات اكثر، راح تشوفون شغلات احلى. فهي هاي مغامرة انا رايح بيها باكر، يعني حياة او موت ما اعرف. خابرت اهلي ودعتهم، قلت لهم انا مسافر وان شاء الله راح اروح من هذا المكان واوصل ذاك المكان. قالوا خاف خطره، قلت لهم لا عادي، وذا خطره شنو يعني، هي مغامرة تجربه. طبعا شباب هذا الفيديو راح يكون بدون مونتاج نهائيا، راح اشوفكم شلون عايش اني. صراحة خايف اني من هاي الرحلة، لكن عندي الحماس، عندي الطاقة. يعني هسه انا لو ما متصل بامي يعني كان رحت صراحة، ما اريد يضل بالها علي، بس قلت خاف يصير شيء يعني. حلوة هاي الرحلة، راح تصير تجربة حلوة، بس مخاطرها هواي، مخاطرها هواي. سويت الخريطة واتمنى يا ربي بس يشتغل ال GPS، خلاص ها هي اوصل، لان صعبة بدون GPS، مكان فارغ ماكو لا طرق لا شيء، يعني لازم اعتمد على نفسي. ان شاء الله خير. خلينا نطفي من هنا. طبعا انا دا اسوي انوع بالفلوقات صراحة، دا احاول يعني اسوي هيك اسوي هيك، عايش حياتي الطبيعية. دا اشوفكم شنو اللي دا يصير وياي يوميا. هي هاي فكرة الفيديوهات، يعني ما اريد اسوي افلام اني، لا، فيديو يعني تشوفون حياة انسان. ادعوا لي بالنجاح، ان شاء الله انجح، ان شاء الله تطلع الفيزا مال السويد، لان صراحة كلش مشتاق الان، عندي حساسية مو طبيعية، خشمي وإذاني وعيوني. أريد أقرأ عن الحيوانات شلون أتفاداها صراحة، وأريد أقرأ عن هاي الخرافات العربية، سعلوة ومدري وجني هاي السوالف اللي أصلا ما موجودة نهائيا. المهم أريد أقرأ عن هذا الشيء حاليا حتى أفهم أكثر، حتى أعرف شلون أتعامل. لازم أدرس نفسي اليوم أنا كله كامل حاطه للرحلة. هذا الدب كبير كلش. واو، بس شكله حلو.